اس دبليو ام ام هو هاد لو تانستال عندكم. بغيتو تحاولوا تتبعوا، الا قدرتو مزيان تتبعوا. دونك لونسيو اس دبليو ام ام. صافي لونسيتو. دونك شنو هذا؟ دونك غادي نبدا بالهضره سامبل ديالو. هو واحد لا بلوي، بلوي. من هنا كتدخل كاع الحوايج اللي بغيت. بلوي qui déverse sur un bassin versant. globalement هاد اس دبليو ام ام ما يهموش هادوك لي كوردوني ولا تدخلوا لا سيرفاس اكزاكت ولا بحال ايبر، نو يهمو غير لي كاركتيرستيك نتاعها. ان باسان فيرسون كيما بغيت نرسمو. و ليكزيتوار ديالو لو باسان فيرسون. l'exitoire du bassin versant. Donc une pluie qui précipite sur un bassin versant. La vision simple ديالو، le schéma simple. Le bassin versant déverse vers un exutoire. وخصني نبدا نعطي لي كاركتيرستيك ديال كل وحده. غادي نقولوا لا بلوي هذه بحال اون ستاسيون دو ميزور. ستاسيون دو ميزور عندها بزاف لي سيري لان كتخدم العام كامل. تايم سيري واحده من دوك لي تايم سيري مثلا اون بلوي دو بوينت، شي حاجه كتكون مجهده. نعطي دي فالور اولا ندير ان فيشي تايم سيري. يكون عندي مثلا ان فيشي اكسل تا هو كوبي et je le colle. غادي نجري ولا نزرب. عندكم واحد الفيشي اكسل تايم سيري نو؟ الا ما عندكمش نكتبوهم ماشي مشكل. عندكم فيشي اكسل كاين شي بابلو. دابا شنو نزيدو كاع نبلوي دابا مليمتر كاينشي صافي ما عليناش. غادي نكتبوهم غير مانييرمون. مثلا كانت 10 في 0 اور، 1 اور كانت ابري 1 اور ولات 15، ابري 2 اور ولات 20، ابري 4 اور ولات 15، ابري 5 اور ولات 10، ابري 6 اور ولات صافي 5 اور. دونك هاد التايم سيري نعطيها سمية مثلا هادي سي بلوي دو بوينت. وراكم كي ديرو تخرجوا لي بلوي دو بوينت لي كود اي دي اف تاعهم. دونك كنخرجوا لي بلوي دو بوينت منهم وكنديرو اون ديزاغريغاسيون اورير ديال اون بلوي دو بوينت. فيزياليزي سميتها بوينت. اوكي غادي تسجل. دونك درت اون بلوي باش نعطي لي زانفورماسيون ديال ديك لا ستاسيون. كليك عليها دو فوا.
هذه c'est une station de mesure. Strain gauge en anglais c'est la station de mesure. كليكي عليها دو فوا نقول له باش نقول له التايم سيري، يعني لا سيري اللي غادي نعبروا لي ديبي ديالها سميناها بوانس، هي هذيك لا سيري اللي كتبنا دروك هنايا هنا. واخا بلاتي انا عطيت ثلاثه ديال لي زيليمون. انا كنت سامبل باش سامبل ثلاثه ديال لي زيليمون. La station d'une mesure de la pluie qui déverse sur un bassin versant vers un exutoire. Alors dès que la pluie كتخدم العام كامل، دونك انا خديت واحد التايم سيري ديالها، تايم سيري وزدتو توجور من بغي نزيد انفورماسيون كنكوشيها هنا وكندير بليس، نبغي نزيد انفورماسيون. Alors dès que l'information نبغي نموديفيها فوالا هاد اليد هز ستيلو، c'est-à-dire on va écrire, on va modifier, on va voilà دخلنا هاد لي فالور. دابا هاد لا بلوي خدامه العام كامل، عندها بزاف لي سيري، غادي نقول لهم انا القصد هاد لا سيري بالضبط. دونك اما نكليك عليها دو فوا، اما نسيليكسيونيها عاود نمشي موديفي. غادي نقول لهم هادي هاد لا سيري، هاد لا ستاسيون راه غادي نحسب لها لي ديبي ديالها من ديك لا سيري تايم اللي سميتها انا بوانت. مفهوم هاد النقطة؟ مفهوم؟ هادي نعاود من الأول. دونك لي دوني كلهم كندخلهم منا، لكن سون تري فاست لي دوني، كيدخل بزاف قلنا ديال لي دوني باش توصل لواحد لو موديل جيست. انا راني خديت لو سامبل، يعني دخلت ثلاثه ديال لي زيليمون لي بلي سامبل، يعني ما غاديش ولكن من بعد غادي اون فا ايفولوي غير باش دونك ان بلوي غادي تكون مع لي بارامتر هيدرولوجيك. ان بلوي هادي باش نقول له غادي نزيد ان ستاسيون دو بلوي بليس كليكيها اربيترارمون، هو ما عندوش علاقه. الا بغيت دير لي كوردوني يفهمهم، كنت الا ما درتهمش ما عندوش علاقه بهم، عنده علاقه بدوك لي كاركتيرستيك اللي كنا جينيري دو جلوبال مابر، دوك لي سيرفاس و لي بونط و اكسيتيرا. فوالا ان باسان فيرسون هو كيسميه سوب كاتش، ما عرفتش دابا سميات اون اونغلي، هما كيقولوا له واتر شيد، هذا كيسميه ربما سو باسان، ربما كيعني به سو باسان. فوالا ملي غادي نزيدو نمشي نرسمو كيما رسمتو راه مقبول. هو عطاه لو نون 1، بغيت انا نسميه بي في، بغيت انا نسميه بي في 1 ما كاين مشكل. بي في 1 كيفاش؟ نعم باش يتسيليكسيونا بوطون دروا صافا. دابا فير ان اكزيتوار، الاكزيتوار اما نجيبو من هنايا اوت فال، اولا هو هذا الاكزيتوار. هاد لابار دايرين فيها لي زيليمون لي بلوز يوتيليزي، لا بلوي، لو باسان فيرسون، s'il y a lieu des jonctions يعني des canals ولا ان كانال ولا دي روغار، هادو لي روغار. دونك كاع هادشي تقدر تدخلو باش تخرج واحد لو ديبي اليكزيتوار. انا دابا لو ديبي درتو ما يسبق والو، ليكزيتوار ما سبق والو، ديريكتومون لو باسان فيرسون كيخوي في ان اكزيتوار.
الوغ هاد لا بلوي هادي سي ستاسيون دو ميزير، ولكن خصني داكشي اللي ميزيراتو اللي عندي انا به الغرض، لا ميزير اللي عندي به الغرض. اون بلوي دو بوانت اللي مسجله في واحد لا دات، بغيت نكتب ديك لا دات نكتبها. دونك هما كيسميوهم تايم سيري دوك لي ديفير بلوي. سميتها بوينت، انا بغيت نكتب لا دات نكتبها. مثلا هادشي وقع في لو 10 2010 مثلا. مع 12 ديال الليل كانت 10 مليمتر، مع الوحدة كانت 15 مليمتر، مع الجوج كانت 20 مليمتر، وبدات تنقص مع الثلاثة عاود ولات 10 عاود مثلا كاتريام اور كاع ولات 1 ولا 0 ولا 2 ولا فوالا. اوكي سميتها بوينت. الوغ هذا باسان فيسون. من بعد حنا جايين ها هما اللي غادي تعطيولو لي كاركتيرستيك. حنا غادي نعطيولو واحد لا كاركتيرستيك الاولى، ونقولولو بلي الشتا اللي كتخوي فيه هي الشتا اللي سميناها هادي، وغادي نقدر نولي نسميها مثلا ديك نسميها ستاسيون سعيدية. ستاسيون ستاسيون سعيدية. هاد الشتا كتخوي في هاد لي باسان فيسون. لو باسان فيسون غادي يخوي في هاد ليكزيتوار. باش نقولو هادي يخوي في هاد ليكزيتوار هنا راه عندي مسمي هذا غادي نقولو اوتليت هي ليكزيتوار اونغلي هو جو فاليد. تربطت بهاد نخليكم ديروا هاد الشيما، تحاولوا ديروه كاملين. يلا غادي نفوت عليكم نعاونكم فيه. هاد لي دوني اللي راهم كاينين ما غادي نحتفظ بهم. لي دوني اللي راهم كاينين بلا ما اونفاليدي شيفري، ما نشوفوا لي ريزولتا ديالو. لي دوني ما عندهمش علاقه بلي دوني اللي صبنا حنايا. Alors on a fait le nécessaire, on peut simuler. هنا خصني دونك régler le temps de simulation. Donc 6 heures de simulation. On a le 10-10, le 10-10 2010. Le 10-10 2010. Star and ok. هنا عطينا له PV1 ستاسيون سعيدية. كيفاش؟ هنايا اوكي.
كاع. نبلوي وما مانيش مدخلها. فوالا سي افيك سوكسي. انا غادي نشرح نشوف اسكو فوالا ليدروغرام دو كري. الوغ نرجع. دونك هادوك لي دوني اللي عطات دابا انا احتفظت بلي دوني ديال باسان فيرسون، ما بدلتش دابا، غير هذا ان اكزومبل، تيتو ديكزومبل يسجل يعني. درت لهم اون سيميلاسيون، دوك لي دوني اللي كاينين اون سيميلاسيون. راه تما مثلا انت سولتني على لي ديبرسيون، راهم تما مي راهم صغار بزاف لي ديبرسيون، انا ما كبدو والو. الا كبرتهم هذاك لو ديبي اللي لقينا غادي صغار. انجستري جو لونس فيشي كما كان، جو لونس لا سيميلاسيون. هنا كنخرج لي زيدروغرام دو كري من هنايا. هنا كنسيليكسيوني الباسان فيرسون اللي بغيت، نقولو اوكي. دونك سي ليدروغرام دو كري. وهنا نحولو ان فيشي اكسل. نحولو ان فيشي اكسل. دونك الوغ دروك غادي نجيب ديال السعيدية دوك لي دوني اللي درنا ونديرهم كونكري. نوفو دوكيمون. غادي نمشيو للبروجي لهنا فيو، نقولو جبنا ان اريا بلون. بغيتو تبعو بغيتو تبعو معايا تبعو، بغيتو تبعو في بيسي تبعو. دونك ان اريير بلون. هاد لاريير بلون غير باش تكون الخدمة مقادة، ما نقدر نخدم لي باسين فيرسون ديريكتومون. واش داك لي دروغرام جينيريتور ولا نعاود معاكم لي دروغرام ديال قبيله؟ كيعطيكم غير خط. غير خط كاع، مكاين والو، مكيعطيوش هكدا نتعطاك. دونك كاين شي ريغلاج، كاين شي ريغلاج كيفو فير. ربما لي دوني ديال لو باس. هنا شحال عندك في هاد لي ديبرسيون؟ نتايا كليكي هنا وشوف شحال عندك هنا وهنا. انت واش تعطاك؟ وي كبرها شويه هذيك. نتوما شنو عطاكم؟ عطاكم مزيان؟ سي بوسيبل. لو نومبر ديالو واه سي بوسيبل. باقي غير خط. غادي نلقاو البروبليم فين كاين.
واخا دونك ما كاينش موديل اللي تينا لو طون دو كالكول كنبقى السيمولاسيون ديال